ارتاحيتوا؟ زينت. مو قلت لكم ترى جوجو حباب يا اخي، شوف شلون حباب. انا رحت زينت وكملت وهاي وجيت هسه شوفوا. للعلم ترى كاتب جوجو هنا، okay. فزينت وكملت. مو قلت لكم جوجو حباب يا اخي، ليش تتجاوزون علي؟ فدوى اروح لكم ارجع التاكسي وخادم للغوالي نصحوني طبعا، مو اللي يتجاوزون علي، يتجاوزون علي على قولت بالمثل ما حاجة اقول. عندي هنا شوفوا هنا يقول الفاسد في الحكومة لا يمثلني، هو السيد مقتدى تاج راسنا قائدنا. الفاسد في الحكومة لا يمثلني. هنا شو اكتب بالبداية؟ اكتب نعم لو وين نعم؟ هنا الفاسد في الحكومة لا يمثلني، تكتب هنا نعم. الحكومة الجديدة وتمثلني، يعني شنو راح يصير سيد مقتدى القائد؟ لا يا الله غير فد شي اخي. شنو هسه مخلي للعبادي وما اعرف منو، وانا انتخبته و1000 صبع اذا عندي همين انتخبه بهن كلهن. فهنا عندنا ذني ورق هواي، يعني اكثر هسه اصدقائنا يعني كتبوا نعم، يعني يرجون سيد مقتدى. okay، فاروح لكم فدوة وارجع بتاكسي. زينت ها هسه حلو وردتوني. شنو هسه؟ شوفوا زين صفعة هاي. ها هسه bye bye صبحة. ها اللحية خليتها هالمرة بس خدت تكمل استوني مزين هون. هسه احلى؟ مو حلو هيك يا اخي، ايش حالاته كان شعر كفشه او متروسه قمل يا اخي. بعد حالاتها يلا مستحي. وفديت اخواني الغوالي وتاج راسي اللي نصحوني طبعا، مو اللي يتجاوزوا علي، لا ابد. انتو ترتي على قولتهم شنو من okay. وصلت لكم واحلى سيوف الغالي، فديت فودي من البنطلون للبودي يا اخي. ايش حالاتها؟ لا يا الله خجول. خل اقول لكم هيك بشر، ولا اقول لكم هيك عالم خجلانه يا اخي. فديت فودي. شوفه لا انا اخوي مهدي الغالي اروح لفدوى وارجع التاكسي. هنا انا واحد نايم ذاك. ف ان شاء الله هسه اشوفكم فيديو ثاني. فمثل ما قلت لكم انا الفيديو افصله، ترى اكو جماعة يقولوا ليش تلطش تبقى بنفس الملابس انت وبعلوش، تحكي على بعلوش انت تبقى بيهن. اول مرة ابقى بهيك ملابس، بس امس قلت لكم عندي موضوع فما اخليه اكثر من 4 دقائق، okay. فعندي يعني كلام هواي، ف افصل هذا الفيديو واسوي واحد ثاني بنفس الوقت ترى. يلا bye والله هيك الحين مربعه، فخذت تكمل ان شاء الله. ما حلو هيك يا اخي والله ما حلو. يلا المهم نعيوكم كل شيء سوا خاتم معنا. بوسات العيون الغوالي واحلى مهدي، وهنا احلى سيوفي الغالي فليح هنا. يلا تصير تشاو.